مشحر انا. اخ يا سيدي، زبالة كترانة، ناس عميان، المدى. يلا يا طعام يا سيدي. يا سيدي. اهلين وسهلين. العمى ليش توقفت هي لحالها من الرعبة؟ العمى لك شو قاري عليها؟ لا. اهلين وسهلين بزبال حارتنا. اهلين وسهلين. اكيد انت زبال الحارة جديد ولا انا غلطان؟ لا محشوم والله، انا زبال الحارة واسمي محسوبة ابقى عود. اهلين وسهلين، وانا كمان خضري الحارة واسمي ابو مرزوق وهي دكانتي. والله على عيني وراسي، شرفنا يا عمي ابو زقزوق. ابو مرزوق. عمي ابو مرزوق، ليش توقفت هي لحالها؟ عمي ابو مرزوق، شو بدي اقول لك؟ هلا هي هي حارة ال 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 ايه ايه ايه، هي هي حارة الضبع. ايه هي هي. ايه شو ما عم تطلع معك؟ لا شلون ما عم تطلع معي؟ محسوبة أبا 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 بترغل ترغلي بالحكي أنا بتأتي يا عمي أب زقزوق. قلت لك أبو مرزوق، فهمت عليك؟ بتأتي واضحة. بري عليه، هي هي بتا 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 بتا. هي الكلمة هي يلي قلتها. عمي أبو مرزوش، بدي أسألك مين في عندكم هون كبير الحارة حتى لي نخبره إنه نحن استلمنا الشغل من البلدية؟ خلص أنت استلم الشغل وأنا فتى ما أجوا بخبروه. إيه على راسي. متى ما خلصت شغلك مروق لعندي على الدكان، قايم لك شوية خضرة وفواكه مشان تاخذهم معك على البيت. لا لا لا، يكتر خيرك، خليهم لزقزوق ابدا مني. لا مو ابدا منك، بدك تاخذهم غصبا عنك، ولو انه انا بحياتي كلها ما عملتها. ما عرفتك على صاحبي نح. مين؟ نح الحمار؟ لا تقول حمار يا عمي يا ابو زقزوق، حرام. ليش حرام؟ هلا بياخذها على خاطره منا.